تعال اقول لك بقى حاجه. الاهلي النهارده ما كسبش نتيجه بس، لا، الاهلي النهارده كسب اداء وروح وعزيمه ولاعيبه كتيره في الملعب كسبها. تحس ان الراجل النهارده كان بيجرب حاجه معينه او بيكتشف لعيبه معينه. لو جينا نقول طب انا بقول كده ليه؟ تعال اقول لك بقول كده ليه. بقول لك كده لان التبديله بتاعت حسين الشحات وكريم فؤاد الطبيعي مين اللي يطلع؟ رضا سليم. ده الطبيعي، تمام. بس هو الراجل عايز يعني ايه؟ عايز يجرب حاجه معينه. الراجل عايز يجرب حاجه معينه. طبعا الماتشين الجايين يوم الجمعه ان شاء الله باذن الله هيقابل يانج افريكانز هنا في استاد القاهره، والماتش اللي بعده نهائي الكاس بتاع الاهلي والزمالك في السعوديه. فتحس ان الراجل عايز يجرب حاجه، عايز يطمن على اكبر عدد من اللعيبه عنده. شفنا النهارده تحس ان هو عايز يعني يجيب الفرقه كلها يلعبها، يطلع الفرقه بتاعت الشوط الاول ولاعب تاني، نزل كميه لعيبه النهارده اطمن على لعيبه كتيره جدا. بس في حاجه هنا لفتت نظري، ايه الروح العاليه بتاعت اللعيبه دي؟ روح عاليه جدا جدا جدا. يعني في تقارب من خطوط، اللعيبه بتلاقي بعض في الملعب، في حاجه مختلفه، في حاجه مختلفه. يعني النهارده انا واحد من الناس انا شفت النهارده في حاجه مختلفه في الاهلي. وبعدين في حاجه هنا، كريم نيدفيد النهارده، وانا قلت لك قبل كده المطوشه او المباريات هي اللي بتجيب اللاعب. النهارده كريم نيدفيد 10 على 10، 10 على 10. في ناس كتير مش واخده بالها منه، تمام. بس هو يعني ايه، عامل زي مين؟ زي حسام عاشور كده. حسام عاشور كان بيبقى اهم واحد في الملعب بس مش باين، ده زيه. لا، النهارده كريم نيدفيد ممتاز. النهارده في كميه اكتر واحد النهارده كان مبسوط هو كولر. ليه بقى مبسوط يا باشا؟ عشان النهارده كولر غير او مش غير، اطمن على لعيبه كتير جدا. يعني لو عندك مثلا قلنا ياسر ابراهيم مريح النهارده عشان خاطر طبعا الاصابه بتاعته بتاع النهارده، شفنا رامي ربيعه عامل ازاي، بسم الله ما شاء الله، 10 على 10، جميل. النهارده برضو شفنا كريم فؤاد 10 على 10. شفنا النهارده السوليه ممتاز. امام عاشور ده فعلا صفقه القرن، بامانه. ده فعلا صفقه القرن. تعال اقول لك صفقه القرن ليه. لعيب كوره مستواه ثابت من ساعه ما جه النادي الاهلي، مستواه ثابت. تحس ان هو بيلعب في الاهلي وهو ناشئ صغير، تحس ان هو متربي في التتش. لعيب كوره بتاع كوره، لعيب كوره بتاع كوره. الفيديو اللي فات قلت لك وسام ابو علي فرود بتاع بوكس، فرود بتاع بوكس. فرود النهارده واحنا شفناه النهارده عامل ازاي. فرود جامد يا جماعه، فرود جامد وبيروح وبيدوس على الكوره وبيشوط. انا قلت لك قبل كده حافظ البوكس بتاعه. ليه حافظ البوكس بتاعه؟ عشان هو فرود فاهم هو بيعمل ايه. ما في فرود بوكس وفي فرود مش بوكس. يعني في الكهرباء ده فرود مش بوكس، بس هو كان بيلعبه لانه الراجل مفيش الا هو. لكن وسام ابو علي فرود بوكس، فرود تقيل. واتفرج عليه في المطوشه اللي جايه. وانا بقول لك اهو اتفرج على وسام ابو علي في المطوشه اللي جايه. لا، فرود في حته تانية. بس المطوشه والمباريات، يعني انت لو عايز تخلي عندك فرود تقيل وتعتمد عليه الفتره اللي جايه، لاعب الراجل دوت على طول، لاعب الراجل ده على طول واديله مطوشه. اتفرج عليه هيبقى وحش. ليه؟ سنه صغير، ستايله كويس، لعيب كوره حافظ مركزه، لعيب كوره جامد. كل التوفيق للنادي الاهلي وكل التوفيق يعني للمنظومه الرياضيه في الكره المصريه، وكل الدعم وكل التوفيق للنادي الاهلي في المطوشه اللي جايه. النادي الاهلي بعد 90 يوم النهارده في الدوري المصري، النهارده الاداء ولا اروع ولا احسن ولا اجمل. النادي الاهلي في لقطه عايز اوريها لكم، لما موديست جاب الجون اهي قدامكم. يعني روح عاليه واللعيبه تحس ان هي بتحب بعض. وده اللي انا قبل كده قلت، اوضه اللبس هتحافظ على اوضه اللبس هتبقى في حته تانية كده. تمام، سلام.